السلام عليكم، كي راكم خوتي؟ لاباس؟ اليوم جيت نعرفكم بواحد اهم كارطة من الاهمية تاني اللي ما تخفاش علينا في المصعد، l'ascenseur. هذه الكارطة من بعد نوري لكم وين تجينا في boîte inspection في المصعد فوق سطح la cabine. هذه صافي نتنجمو نقولو بلا بها تاني l'ascenseur ما تنجمش تتمشى لنا، parce que فيها بزاف صوالح. فيها راكم تشوفوا معايا هنايا، كيما رانا نشوفو هنايا A B C D E F G B C G 2، هادي 20، 31، 32، D D. هادو كاع متعلقين بال coupe اللي يجي لداخل في la cabine. صافي كيما نقولو كاين معانا اللي راهم مبتدئين، كاين اللي يعرفوا، كاين كي نقولوا ال coupe معناها هذاك الكادر اللي يجي لداخل في l'ascenseur اللي فيه الارقام، به كي نكليكو تطلعنا ال étage اللي رانا باغيينه. Bon، كيما هادي كي نعاودوها كيما قلنا من ال B C D، هادي معناها l'afficheur تافيشي لنا في داك ال coupe، تافيشي لنا ال étage اللي رانا فيه، ولا بالمثال كي تكون en panne تافيشي لك بلي راه en panne، دير لك مفتاح. كي نشوفو هنايا S A 1، S A B، هادي هنايا تاع ال communication، كيما نقولو ربط حاجة تربط لنا ما بين l'armoire الفوقه la cabine تحت. وهنايا كيما رانا نشوفو، بالك راهي تبان لكم، عندنا هنايا ال 100 وال 1000 اللي هو ال 24 volts، l'alimentation تاع la carte. عندنا هنا 500، 501، هادو المداخل تاع ولا نقولو المخارج اللي يربطونا من الفوقه l'armoire لتحت la cabine تاع الطلعة والهوده. 500 تهود لنا la cabine و 501 طلع لنا la cabine. عندنا هنايا ال AC وال capa. ال AC وال capa هذه الحلة والبلعه اللي البطونات تاع ال coupe، toujours تاع نبغوا نحلو الباب ولا نبلعو الباب تاع المصعد. عندنا ال 804، ال 805، هذه متعلقه بال pièce charge. Pièce charge هذه هي، هذا هو ال pièce charge. كاين شحال من نوع، مالا هذا هو النوع منا هذا، من بعد نديرو ليه vidéo spéciale. هذا كي l'ascenseur يطلعوا فيها بزاف الناس فوق القيمة تاعها، فوق الوزن تاعها، تحبس ما تطلعش. صافي حتى ينقص واحد ولا زوج تتمشى l'ascenseur. هذا هو الفايدة تاعها، هذا مليح بزاف في l'ascenseur. وعندنا هنايا بالك راكم تشوفوا معايا Y 1، Y 2، Y 3، Y 4، 5 حتى ل 32، حتى ل 32 هنا بالك راه يبان لكم. صافي هادو كاع متعلقين ب les étages تاع l'ascenseur. هادي الكارطه تدعم منا 32 étages. كل كارطه وشحال تدعم، كاين اللي تدعم حتى ل 16، هذه كبيرة تدعم منا حتى ل 32 étages. هذه الكارطه متعلقه ب هذه تركيه متعلقه ب Arkel 300، RL 300، يعني تتمشى مع ال RL 300، ما تمشاش مع الاركول. الاركول ثاني تركيا ما تمشاناش معاها، تمشينا مع ال RL 300. صافي هنا تبرونشي الخيطانه تاعك يهودو كيما Y 1، هذا ينتعدو في les fils d'étage، يهودو منا يهودو لل coupe تاعنا اللي يكون لداخل في la cabine. هذه هي، هادو هنايا. صافي هادي تاني هادي بلا بها ما يتمشاولناش les étages من الداخل، ما تمشالناش ال coupe تاعنا. يجو هنايا، صافي بلا بها هذا ما يتمشاش. هذه هي. وهذه هنايا نجم تقول تنحرق بالخوف، يكون عندنا problème ولا سوء في الربط ولا قادر تنحرق لنا، قادر تروح. صافي لازم لنا toujours الحاجة الاهمية تاني، الحاجة اللي لازم تكون في l'ascenseur هي la terre. لازم لنا ما نستهزاوش ب la terre، لاخاطش هي اللي تحمي لنا هادو الكارطات تاعنا. هذه هي، parce que des fois تكون ازمة تاع les cartes ولا متنجمش تلقاها في السوق ولا انسان لازم يستحفظ. صافي la terre حاجة خفيفة نجمو نديروها باش نحافظوا على المصعد تاعنا. والمصعد تاعنا العدو الكبير ليه هو الماء. Déjà رانا دايرين les vidéos من قبل تشوفوهم، باش اي انسان كي يشوف هكا حاجة ولا يروماركيها يلزمه. يدير الاجراءات directe، يحبس l'ascenseur ولا يطفيها ويروح يحبس الماء تاعه، يريقل الماء تاعه الا كان عنده problème تاع ماء، ولا يريقل الضوء تاعه الا كان عنده problème تاع ضوء، parce que حاجة خفيفة قادر طيح لك في بزاف مصاريف. صافي الانسان من البداية لاقله يتحكم في الامورات هادو. وهذه ثاني عندنا هنايا l'afficheur تافيشينا، هذا هو l'afficheur ثاني افيشينا هنايا l'étage اللي تكون فيه. وهذه هي صافي. اي انسان يكون عنده تساؤل ولا حاجة يبغي يفهمها ولا يقول لنا ورانا هنايا وماشي problème. هذه la carte يعيطولها la carte série، هذه هي la carte série متعلقه ب les appels تاع la cabine. وعندنا كارطه واحدة اخرى متعلقه ب les appels تاع palier اللي يجو برا. من بعد نزيدو نعرفوكم عليهم حاجة بحاجة، واللي ما فهمش حاجة ولا عنده تساؤل ولا ماشي problème يخلينا commentaire، وان شاء الله دعمونا ورانا نكثروا لكم من هادو les vidéos باش ما نبخلوا عليكم حتى حاجة. الحاجة اللي نعرفوها نشاركوها معكم. هذه هي، والسلام عليكم.